اليوم اخر يوم من دوري المجموعات عندنا بالبطولة، ويوم الخميس ويوم السبت ان شاء الله راح يكون عندنا اللي هو ال semi final وال final. عندنا فريق وادي سير تاهل لنصف نهائي البطولة، وفريق الاديغاز برضه تاهل لنصف نهائي البطولة. طبعا هلا عندنا مباراة بين الاهلي ونفش، مباراة جدا قوية وجميلة، ان شاء الله تكونوا مستمتعين معنا بالبطولة. طبعا ما بننسى نشكر الاديغا TV show لانه بيبثوا لنا البطولة live، اللي هو ال final راح يبثوا لنا اياها بطوله live. نتمنى تكونوا معنا بالبطولة، ونتمنى تكونوا انبسطتوا. بالنسبة لمباراة اليوم، الحمد لله فزنا 2-0. هاي مباراتنا الثانية في البطولة. المباراة الأولى فزنا بنتيجة 7-0. الحمد لله الفريق لحد الآن ماشي على الطريق الصح. بالنسبة للبطولة إن شاء الله طموحنا إنه ناخذها. مباراة جاي مع فريق الأهلي، فريق كويس، بس بإذن الله راح نفوز.